حطي القهوة على الخل وتخلصي من كل الشعر اللي في وجهك وفي جسمك وفي المناطق الحساسة بدون عودة ومن الجذور وبدون أي ألم، مع تفتيح طبقات الجلد السمراء 4 درجات. أقوى طريقة لإزالة الشعر هتجربيها في حياتك في دقايق، هتشلك الشعر من الجذور حتى الشعر اللي موجود عندك تحت الجلد، مع تفتيح ونعومة حرير، والنتائج فعالة، وكمان الشعر هيسقط ومش هيرجع لك تاني من أول يوم. قهوة وخل وتعالي النهارده هخلصك من كل الشعر اللي في وجهك وفي جسمك وفي المناطق الحساسة، مع تفتيح رهيب 4 درجات، وإزالة الشعر بدون عودة، مع إزالة طبقات الجلد السمراء والشعر بدون أي ألم، وكمان من الجذور. وصفة خطيرة، اوعي تفوتك بجد، من أقوى الطرق لإزالة الشعر هتجربيها في حياتك. الله يسعدكم دنيا وآخرة. ما تنسوش دعمي بلايك للفيديو والصلاة على سيدنا محمد في الكومنتات، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم. هنعمل مع بعض خطوة مبدئية كده وسريعة قوي، عايزة أقولك دي هتغنيكي عن جلسات الليزر المكلفة، وأحلى حاجة فيها إنها نتائجها من أول ما بتستخدميها على طول. عشان كده أنا بقولك إن دي من أقوى الطرق اللي هتجربيها لإزالة الشعر، لأن بتبقى نتائجها معاكي من أول استعمال بمجرد ما بتستخدميها على طول. أول خطوة هنبدأ نعملها، هناخد معلقتين من الخل الأبيض. لازم تستخدمي خل أبيض، مش هينفع خالص تستبدليه بخل التفاح. هاخد معلقتين من الخل الأبيض، وقد إيه هو قوي جدا جدا في إزالة الشعر، ومن الحاجات الحلوة للتفتيح كمان. هتبدأي تاخدي معلقتين من الخل الأبيض يكونوا كبار، وعليهم معلقة فقط صغيرة من القهوة. القهوة معايا هنا يكون بن سادة خالص، ما فيهوش اي اضافات تماما، يعني يكون بن سادة مش محوج، ده الافضل طبعا عشان الوصفة تكون مظبوطة معاكي. هتقلبي كويس قوي قوي الخل مع القهوة بحيث ان هما يدوبوا مع بعض بالشكل ده. يعني هتقعدي كده ثواني بسيطة، تقليب مستمر. هفضل اقلب لحد ما احس كده ان القهوة دابت مع الخل تماما. بعد ما قلبنا الخل مع القهوة بالشكل ده، والخطوة دي مهمة جدا جدا لان انا بعملها معاكي مبدئيا في الاول، لان احنا هنسيبها شوية. بعد كده هتبدأي ان انتي تحطي بنفس مقدار الخل معلقتين من المية، يعني معلقتين كبار من المية على معلقتين من الخل ومعلقة صغيرة خالص من القهوة. طبعا القهوة بتقشر الجلد الميت وبتفتح جدا، ومن الحاجات الحلوة اللي لما هتستخدميها لإزالة الشعر بجد هتنبهري بنتائجها. هعمل لك النهارده حاجه للبنات كمان المبتدئه اللي عايزه تتخلص من الشعر بطريقه سهله قوي قوي. انا هقول لك النهارده على سر حلو قوي. بعد ما قلبناهم مع بعض بالشكل ده، الخل مع الميه والقهوه، وعلشان نضاعف التفتيح والتقشير وندي كمان إزالة للشعر بشكل سريع وفعال أقوى من الليزر. وأنا ليه بقول أقوى من الليزر؟ لأن هي بتديكي نتائج أسرع. فهتبدأي تاخدي معلقة من النشا أو الكورن فلاور، وهتدوبي النشا كويس قوي، والمكونات كلها على البارد مش هنحطها على النار. هنبدأ ندوب كويس قوي النشا معايا بالشكل ده لحد ما يدوب معايا تماما مع الخليط ده. طبعا الخليط زي ما انت شايفه كده مركز. انت لو عايزه تكتري الكميه مش بتزودي ميه، انت بتضاعفي كل المكونات اللي انا حطيتها المرتين علشان الكميه معاكي تبقى اكتر. انا بعملها لك مركزه، فلازم يكون المكونات معاكي مظبوطه جدا. بعد كده هتبدأي ان انتي تاخدي رشة بسيطة خالص، في الوصفة دي بالذات مش هنحط كتير، هي رشة بسيطة خالص من المكون ده، وده يعني موجود عندنا كلنا حتى في جميع البلاد، لكن يعني حاجة بسيطة منه، يعني حوالي نص معلقة صغيرة او اقل شوية كمان. هتبدأي تحطي رشة بسيطة خالص من البيكنج باودر او خميرة الحلويات، وهتبدأي تدوبيها معايا كويس قوي، او ممكن الكربونات، ولكن ما تحطيش كتير. هي حاجة بسيطة خالص لان احنا حاطين خل، فمش عايزين الوصفة تكون حادة اكتر من كده، يعني تكون حاجة برضو بسيطة تديني نتائج وتموت لي بصيلة الشعر، وفي نفس الوقت برضو تديني نتائج من غير اثار جانبية. طيب دلوقتي انا محتاجة ان الخليط ده يتنقع معايا شوية بسيطة خالص، يعني حوالي ربع ساعة، تلت ساعة، نص ساعة بالكتير. وبعد كده هقولك هنعمل فيه ايه. تعالي بقى على الخطوة اللي هتشلك الشعراية من جذورها، مع كمية تفتيح انت مش هتصدقي نفسك، كمان مع ازالة الشعر المدفون تحت الجلد.
هتبداي يا ست الكل تجيبي لي معايا كده طاسه، تمام؟ اي طاسه كده كبيره او يعني وسط موجوده عندك، وهتبداي تجيبي لي الخل الابيض. هنبدا ناخد من الخل الابيض بالظبط ادي 1 2. ركزي معايا بقى في الطريقه دي عشان مقاديرها لازم تكون مظبوطه معاكي عشان تجيب معاكي نتائج، وكمان تبقى مظبوطه معاكي على المسطره، فتبداي تتخلصي من الشعر مع طبقات الجلد السمراء. هتبداي ان انت كمان تضيفي معلقتين بنفس مقدار الخل بالظبط من الميه، ادي 1 2. ولو وصلتي لحد الدقيقه دي الله يسعدك دنيا واخره، ما تنسينيش في لايك للفيديو، كومنت حلو منك، دعم ليا، الله يسعدك يا رب، بالصلاه كده على سيدنا محمد في الكومنتات ودعوه خير ان شاء الله. وما تنسوش تشيروا الفيديو لو الوصفة عجبتكم طبعا لأي بنت محتاجة الوصفة دي، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم. هبدأ ان انا ادوب كويس قوي الخل مع المية. بعد كده هبدأ ان انا اضيف عليهم الليمون، وطبعا الليمون هنا هيبقى برضو معلقتين، ادي 1 2. بصي انا بعمل ازاي علشان اخد نفس المقدار بالظبط من الليمون ومن الخل ومن المية. هبدأ اقلب بقى الليمون مع الخل والمية، وهبدأ ان انا احط عليهم او اضيف عليهم فنجان كامل من السكر، فنجان كامل من السكر، عشان المقدار معايا يكون مظبوط وكمية المكونات معايا تكون مظبوطة. فنجان زي فنجان القهوة اهو، انا برضو بفكرك علشان الوصفة معاكي تكون مظبوطة، تمام؟ هتبدأي بقى تعملي ايه؟ هتبدأي ان انتي ترفعيهم على النار هادية جدا جدا، اهم حاجة ما يوصلوش معاكي لمرحلة الغليان. انتي بتبدأي تقلبيهم على نار هادية بحيث ان هو يبدأ قوام السكر ده يسيح معايا، ويبدأ ان هو يتقلب بحيث ان القوام معاكي يكون زي العسل التقيل. هوريكي شكلها يبقى عامل ازاي. اهم حاجة ان القوام معاكي يكون مظبوط، مش هياخد معاكي دقيقتين 3 بالظبط والقوام هيبقى مظبوط. ومرحله القهوه هقولك عليها لكن بعد ما نخلص الطريقه دي. بصي يا ست البنات، انا رفعتها قدامك على النار اهو علشان نشتغل عليها مع بعض، وتبدأي تشوفي القوام اللي انتي هتحصلي عليه بالظبط ومظبوط. بعد كده بقى هقولك على الخطوة التانية اللي كمان هتلاقي نفسك بتقشري كل الجلد الميت وطبقة الجلد السمراء، وبتخلعي الشعر اللي مدفون عندك تحت الجلد، وبتحسي ان انتي لبستي بشرة جديدة لانها بتفتح بدرجة انتي مش هتتخيليها ولا تتوقعيها الا لما تجربي الطريقه دي. الشعر السميك والشعر التقيل هيبدا يتشال معاكي من الجذور. هبدا ان انا اقلب لحد ما احس ان السكر معايا بدا بعد ما قلبتيها وما سبتهاش تغلي في الاول، بعد كده بقى بتبداي ان انتي تشغلي ايديكي عليها وتخليها بقى تغلي لمده ما تقلش عن دقيقتين 3 بالكتير، وهتفضلي تقلبي طول ما هي على النار، ما تسيبيهاش وتقومي لان انا مش حاطه المكونات او الميه كتيره مع الخل. فهتبداي تفضلي تقلبي كويس قوي بالشكل ده لحد ما تحصلي على القوام اللي انا هقولك عليه. نبدا نسيبها تغلي شويه بسيطه. طبعا انا لما قلت ان انتي ما تسيبيهاش تغلي ده في الاول مع التقليب، يعني ما تسيبيهاش تغلي والسكر لسه ما دبش، انما بعد ما السكر يدوب بتسيبيها تغلي شويه، هما بس دقيقتين وبعد كده بنقفل النار عليها على طول. كده ما خدتش، يعني هي حتى كمان ما خدتش دقيقتين، هي دقيقة ونص بالظبط انا حسبت لها غلت، ما خدتش كتير. بتعرفي ان هي مظبوطة معاكي ازاي؟ بتبدأي ان انتي تيجي كده، بصي بتحسيها ملزقة معاكي، يبقى كده القوام معاكي مظبوط، بيبقى زي العسل الكلوكوز بالظبط، وده القوام اللي احنا محتاجينه. تعالى اقولك بقى على الخطوة التانية اللي بجد هتديكي تقشير وتفتيح وتخلصك من الشعر اللي مدفون تحت الجلد، وكمان تخلي بشرتك بيضة بياض ملفت بجد، سواء للجسم او للوجه او للمناطق الحساسة. هتبدأي بقى تاخدي العسل ده وتنقليه في اي حاجة كده يعني تكون كبيرة، اي طبق عميق كبير، وتبداي تنقلي. وعلى فكره الكميه اللي معايا كميه كبيره يعني هتكفي ان شاء الله جسمك كله. بصوا القوام، هو ده القوام اللي احنا محتاجينه. بنبدا نعمل ايه؟ بنبدا نسيبها تهدى شويه قبل ما انزل بالمكون اللي جاي، يعني بتسيبيها لحد ما تهدى شويه لانها لسه سخنه قوي،
فهسيبها تهدى شويه وهرجع لكم تاني. بعد ما هديت معايا، القوام معايا تقل شويه اهو زي ما انت شايفه. هبدا بقى انزل بمعلقه من القهوه او البن، وهبدا ان انا اقلب القهوه معايا كويس قوي. بصي القوام حاجه كده في منتهى الروعه. وعايزه اقولك دي وهقولها لك تاني وتالت اقوى طريقه هتجربيها لازاله الشعر. هتبداي تقلبي القهوه معايا كويس قوي. هي معلقه واحده بس، ممكن هنا تستخدمي القهوه سريعه الذوبان، لكن انا انصحك تستخدمي القهوه العاديه بالشكل ده كده. بعد كده هتبداي ان انت عشان نضاعف التفتيح ونموت بصيله الشعر من جوه واحنا بنزيل الشعر، فبالتالي النتائج تبقى معاكي اسرع واسرع. بتحطي معلقه صغيره فقط من البيكنج باودر او خميره الحلويات، وتبداي تقلبي كويس قوي الخليط مع بعضه بالشكل ده كده. عاملاها لك بطريقه خطيره، وتبداي تدوبيهم مع بعض. بعد ما بتقلبيهم بقى بتعملي ايه؟ بتبدأي تسيبيهم لحد ما يهدوا شوية. يعني مش بتستخدميهم على طول، بتستني لحد ما القوام يتقل معايا اكتر، بياخد حوالي دقيقتين بس. وكمان السخونة طبعا تروح، لانك ما ينفعش تستخدميها وهي سخنة، لازم السخونة تروح منها تماما. بس اهم حاجة ان انت تقلبي القهوة معايا كويس قوي على الخليط ده، بحيث اني ما يبقاش مش متقلبة كويس، فما تديكيش النتائج اللي انا بقولك عليها. هبدأ اسيبها تهدى شوية كده، وبعد كده هوريكي تستخدميها ازاي. شوفي بقى الطريقة السهلة اللي هتخلع لك الشعر من الجذور. هتبدأي تيجي على المنطقة اللي انت هتزيلي منها الشعر، تبدأي تاخدي الخليط ده زي ما انت شايفة كده تقيل، هيبدأ يمسك في الشعراية وما يسيبهاش الا لما تتشال من الجذور، وما يسيبش الاسمرار، بيفتح جدا. وبتحدى اي بنت تقوم تجربها حالا، بس اعمليها بنفس الطريقة اللي انا قلتلك عليها في الفيديو. بصي بتعملي طبقة سميكة بالشكل ده كده، تمام، وبتسيبيها تبصم على الجلد اللي فيه شعر كتير جدا في اي حته بقى، تمام. وبعد كده دي اسهل طريقه بقى، تبداي تجيبي ورقه كراسه عاديه خالص، وتبداي ان انت تثبتيها على المكان، ولا مناديل ازاله شعر ولا اي حاجه، بتثبتيها على المكان كده، وتثبتيها كويس قوي بحيث ان هي تمسك زي ما ماسكه من تحت كده، تمسك من فوق، تمام. وتيجي بقى عكس اتجاه الشعر وتروحي شدك كده. بصي اهو، بصي اهو، هتشد وهتشلك طبقة الجلد السمراء، وهتفتح جدا، والشعر هيتشال معاكي في الورقة زي ما انت شايفة كده، وهتحسي ان انت جسمك بقى شمعة، بياض فظيع يا بنات ومن اول استعمال، والشعر كله هيتشال من الجذور. وقومي اعمليها وتعالي قولي رايك في الكومنتات، بجد هتحسي بنتائج رهيبه، بخلاف ان هي هتموت لك بصيله الشعر من جوه، تمام. دي الطريقه الصح لاستخدامها. بصي بتطلع معاكي اهو، اهو اهو، بتطلع كلها معاكي مع الشعر بيتشال معاكي. انا لو كان عندي شعر كنت وريتك عملي، لكن انا الحاجات دي من زمان وانا بعملها، فالحمد لله ما عادتش ما فيش يعني، لا بعمل ليزر ولا عندي شعر خالص، بسبب الحمد لله فضل من ربنا. والطرق اللي انا بعملها دي بجد نتائجها فعالة جدا. طيب تعالي دلوقتي اقولك هتستخدمي الماء السحري ده ازاي لو انتي مشعرة جدا في المناطق الحساسة وعايزة تتخلصي منها. تبدأي تقلبي المحلول ده، وطبعا مش بعد ازالة الشعر مباشرة عشان البشرة ما تلتهبش، تاني يوم بتبدأي تقلبي المحلول ده وتدهنيه على الاماكن اللي انت عايزة الشعر يبقى فيها ما يطلعش خالص، تساعد على ازالة الشعر بدون عودة. تبدأي تدلكي وتسيبيها على المناطق الحساسة 30 دقيقة وتغسلي مكانها طبعا. وعلى الوجه بتعملي اختبار الاول حساسيه عشان تشوفي لو بشره وجهك حساسه قوي. بتدهنيها على الوجه 10 دقائق وتغسلي وشك، وتدهنيها على الجسم 15 دقيقه قبل الشاور. بتستخدميها كل يوم لمده 7 ايام بعد ازاله الشعر، لكن بعد ازالتها بتاني يوم. جربي الطريقه دي وهتدعي لي ان شاء الله، بجد احلى طريقه هجربيها لازاله الشعر. يا رب اكون قدرت افيدكم، اشوفكم على خير والسلام عليكم.